السلام عليكم، j'espère que راكم كامل لاباس. جبت لكم اليوم كونديا المنزلية. كيما على بالنا كونديا زاد السعر تاعها في المحلات، قلنا نديروها في الدار، علاش لا. تبعوا معايا المقادير. هنايا نبداو، عندنا ريت حليب نخلطو هنا كلش بارد في بارد، زوج ملاعق كبار تاع لحظة هكذا. هنايا نزيدو ملعقة كبيرة تاع كاكاو وملعقه كبيرة السكر وربع ملاعق كبار تاع شيكولا تاع الحليب هكذا. انا خدمت بنوفا، انت اللي عندك تويكس، نوفا، n'importe chocolat تاع الحليب، وملعقه كبيرة تاع فرينه، ونقعدوا نحركوا فيها بارد في بارد هكذا، ونحطوها فوق النار. هنا كي نحطوها فوق النار نقعدوا نخلطوا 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 حتى يغلي الخليط تاعنا هكذا. هاوليك هنايا راه رايح يغلي، نقعدوا نخلطوا باش ما يلصقناش من التحت هكا. بعد ما طابت لنا الكونديا تاعنا، نقعدوا نخلطوا فيها باش ما تربناش هذيك القشرة الفوقانيه، ولا تقلبيها من الكاسرونه كاسرونه كاسرونه حتى تبرد. هاي لك الكونديا تاعنا راهي واجدة، بصحتنا وبصحه ولادنا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم. الى راكي جديدة معايا في القناة مرحبا بك، ديري لي j'aime وديري لي abonner. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة، نقول لكم سلام.